بزاف على درويش. انتي باغية واحد يكون دمه بارد ساكت ديما. تفضل. لك اهلين معلم زاهر. حيا ليث. قبل شوي كنت اتصل شو فيك. اخبارك؟ حبيب قلبي، كل الحلال على ذكره بيبان. بعد قلب معلم، جايب لك معي شاب معلم على كيف كيفك، مزوحي. فوتوا فوتوا، اهلا وسهلا. فوت فوت حازم. يا تفضل. زلمه، نحن بنحب المزح ونحن خلقنا للمزح. هلا حبيب قلبي، تحياتي. صب شاي للشباب. يعني شيخ. روح روح معلم. شو اخبارك؟ تمام، مشتغل. كيفك؟ والله الحمد لله ماشي. كيف شغلك؟ والله ماشي الحال، شغل معلم، بدك تمشي امورك، شو بدك تسوي؟ اكيد. بعين الله. كيفك؟ تمام، مشتغل يا قلبي. كيفك انت؟ كيف صحتك؟ الحمد لله. سعدة؟ لا لا، ما في داعي له، كلها كم بطاطاي وبخلص. هذا البيت لك؟ ايه البيت الي. اكل خرا. شلون؟ اطلع على البلكون. يعني فيها شيء عم ضحك مثلا؟ لا حول ولا قوة الا بالله. عندك سيارة معلم؟ لسه بس بدي اشتري بهاليومين. اكل خرا. انا مصروع يعني، فيها شيء ها؟ لا يا زلمه، بس بحب المزح. شو المزح ها؟ حلو المزح صح؟ بس بحدوده. طبعا. شو صار لك هون؟ يمكن صار لي شي سنة. اكل خرا. شلون؟ اطلع على البلكون. انت فضلت على شيء كثير بضحك؟ ضحك معلم، شوفي ورانا ايه. لا حول ولا قوة الا بالله. ايوه. ماشي، اسالك سؤال معلم؟ اكل خرا، كل خرا. صلي على النبي معلم. وكل خرا انت كمان، كل خرا انت كمان.